هاي الطيور مالتي، هاي طيوري، شوفوهم الطيور هاي بالمطبخ، 3 ألوان تخبل، وخلت لهم هاي الستارة ورد حتى يشعرون هم قاعدين بالحديقة. هم خليت لهم هاي الخشب، خليت عليه هذا السيلفر، الورق السيلفر خطية، قاموا يخافون ما ينزلون، فمرتاحين فوق معلقين. شوفوا شلون الجمال، شوفوا 3 قاعدين مثل الحبايب ومتحابين. شوفوا الألوان، شوفوا مش قد حلوين، خبلون العلاقات. شوفوا علاقة حلوة، البلابل الألوان تفتح النفس. شوفوا ايش قد حلوين، جمال سبحان الخلاق. أصفر وشذري وأخضر، يباعون علي دائما ودائما الصبح أقولهم صباح الخير.